السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا بيان. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي غسات جديده. اليوم جيتكم بهاد المبسس ولا هاد المتقبه، كل واحد كيفاش يسميها. فوالا فريمون تجي ما شاء الله، تجي بزاف طريه ناجحه. حنعطيها لكم تاني بمقادير مضبوطه. فوالا نتمنى ان شاء الله تعجبكم. لي زانغريديون تاعها بزاف اقتصاديين، ماشي مكلفه كامل. لا بريباراسيون تاعها تانيك بزاف سهله، ما تاخذش كامل منا وقت. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتشاركوني تطبيقاتكم. فوالا هكذا بلا ما نطول عليكم نروحو نشوفو كيف لي زانغريديون اي لا بريباراسيون تاع هاد المبسس ولا هاد المتقبه. بسم الله نبداو بلي زانغريديون. نحتاجو هنايا 3 كيلات تاع السميد. استعملت انايا اليوم لا سيمول دومي غروس. استعملت سميد نصف خاشن. كي تروحو تشرو تلقاو في الباكي مكتوب دقيق نصف خاشن. هنايا نحتاجو تانيك كيله تاع ليدام. راني دايره ان ميلونج بين زيت الزيتون وزيت سونغو. هنايا عندي كيله تاع الماء. هنايا نحتاجو تانيك مغرفه كبيره تاع ماكله تاع ملح، وعندي هنايا مغرفه كبيره تاع ماكله تاع السكر. بسم الله نبداو لا بريباراسيون تاعنا. هنايا في جفنه نبدا ندير هذوك 3 كيلات تاع سميد. كما قلت لكم انايا اليوم استعملت سيمول دومي غروس، يعني سميد نصف خاشن. اللي ما لقيتوش متوفر تقدر تستعمل سميد متوسط رايح ليجيرمون خشين، بصح نورمالمون تلقاوه راهو يتباع دوكاتيك. فوالا في الباكي كي تروحوا تشرو اقراو. فوالا هنايا كما قلت لكم ديروا هذوك 3 كيلات تاع سميد. هنايا نضيف عليهم هذيك الكيله تاع ليدام. كما قلت لكم انايا راني دايره ان ميلونج بين زيت سونغو وزيت الزيتون. نتوما تقدروا ديروا الكيله تاعكم تاع ليدام كامل زيت الزيتون ولا كامل زيت سونغو. تقدروا ديروا تانيك ان ميلونج بين الزيت والزبده، كل واحد على حساب لو غو ديالو. فوالا نزيدوها على هاد السميد تاعنا. فوالا هكذا ونبداو نبسو كامل هاد الدقيق بهذاك الزيت. كما شفتوا معايا نفس الكيله اللي قصت بها. نتوما تقدروا تستعملوا نيمبورط كال كيله، تقدروا تستعملوا الشوب اللي حبيتو ولا الطاس اللي حبيتو. فوالا المهم يكون كامل بنفس الحجم. فوالا ندخلوا بيان هاد الزيت هاد السميد، نحكوه هكذايا بيان باش يدخل الملح وباش يجينا مبسس بيان. فوالا كما قلت لكم كل واحد كيفاش يزقيلها، كان يزقيلها متقبه، كان يزقيلها مبسس، كل واحد كيفاش يسميها. فوالا حكوا بيان هكذا بين يديكم بين لا بوم دي مان باش نحصلوا على نتيجه مليحه. هنايا بعد ما دخلت بيان هذاك ليدام مع السميد، هنايا راني رايحه نزيد له هذيك مغرفه كبيره تاع ماكله تاع السكر. كان اللي يستعملوا فيه السكر وكان اللي ما يستعملوش. انايا نحب ندير السكر برومييرمون باش ما تجينيش المتقبه تاعي ولا المبسس تاعي باش ما يجينيش صامت. اون ميم طون السكر راح يعطيه اون بيل دوغور بعد ما يطيب. فوالا حيعطي له تحميره شابه. ندخلوا بيان هذاك السكر مع السميد. فوالا بعد ما تخلي بيان هاد السكر مع الدقيق، هنايا راني رايحه نخليه يريح مده 10 دقائق. لا سيمول تاعي حنخليها تريح بوندون 10 مينوت، نخليها تريح 10 دقائق كما قلت لكم باش يشرب لي شويه هذاك ليدام، يجيني بنين ويجيني بزاف خفيف. هنايا بعد ما خليت لا سيمول تاعي روبوزات بوندون 10 دقائق مده 10 دقائق. فوالا وشربت لي مليح هذاك ليدام. هنايا راني رايحه نضيف هذيك مغرفه كبيره تاع ماكله تاع الملح. بالنسبه للملح على حسب لو غو تاعكم، تحبوا تزيدوا تحبوا تنقصوا بيان سور. هنايا نفرغ عليه كميه قليله برك تاع الماء ماشي بزاف. فوالا نحرحر بيان هذا الملح، نحلو بيان في الماء. فوالا هكذا باش ما يقعدليش مدكس. فوالا ودوكا تيك نخلطوا كامل هذا الماء الملح مع هذا الدقيق. هكذا ما ديروش الملح ديراكتومون على السميد تاعكم، سينو يجيكم داخل شغل محجر. كي تكونوا تاكلوا في المبسس تاعكم ولا في المتقبه راكم تحسوا هذوك الحجرات الصغار تاع الملح. فوالا هكذا ندخلوا بيان هذاك الملح في لا سيمول. لا بريباراسيون تاعو بزاف سهله، في وقفه ديروه. تقدروا ديروه تمتم في القهوه تاع العشيه ولا مع الصباح.
دي فوا ما يكونش عندكم هكذا ولا ما يكونش عندنا باش نسقهوه مع الصباح توجدوه. وبيان سور اللي حبت تقسم لي زانغريديون اون دو ولا الكيله اون دو تقدر تنقص. فوالا هنايا في هاد ليتاب راني رايحه نبدا نطم لا سيمول تاعي، راح نطمها بالماء. فوالا ما نديرش كميه كبيره، ما نديروش كومبليتمون، غير بشويه ونبدا نطم. والماء نايا اللي استعملتو دافي، فوالا ما درتوش بزاف سخون وما درتوش ثاني بارد. نبداو نطموها مليح، نطموها برك ما نعجنوهاش. لو كان تعجنوها المبسس تاعكم داخل حيجيكم معجن ما يجيكمش مرمل. فوالا حتى يشرب لي لا بروميير كونتيتي تاع الماء باش نزيد عليه الكميه الثانيه. نخدمو غير هكذا بيدي. فوالا كي نشوفو شرب لي لا بروميير كونتيتي كيما قلت لكم نعطيك نضيف عليه شويه. فوالا هنايا راني رايحه نزيد عليه كميه واحده اخرى، توجو غير بالعقل، ما ديروش بزاف باش ما تجرى لكمش هاد العجينه. الوغ نبداو نطمو ونشوفوا لا تيكستور تاعو وراهي واصله. كما قلت لكم ما تعجنوش، طمو برك. فوالا سا ديبون تانيك لا سيمول، سا ديبون سنيد، كان اللي يشرب كان اللي ما يشربش، كل واحد و لا كاليتي تاعو. ان توكا كي تبداو تخدموا هكذا بين يديكم راكم رايحين تحسوا اسكو تزيدوا الماء اسكو لا. فوالا خدموا بهاد لا فاصون باش هذاك الزيت هذاك لي دامم الماء يدخل بيان في السميد. هكذا حتى نطمو كامل هاد لاباط تاعنا. فوالا الوغ هاي ليك هنايا لا سيمول تاعي بعد ما طميتها راني خليتها تزيد تريح مده 10 دقائق. وها ليك هنايا شحال استهلكت الماء. فوالا بريسك الكيله كامل قعدت لي ابوبري واحد دو دوا. فوالا الوغ هنايا بعد ما روبوزات بيان هاد لا سيمول تاعي هاد الدقيق تاعي هنايا راني رايحه نقسمها اون دو. فوالا كما قلت لكم توجور ما تعجنوهاش، طموها غير بيدكم هكذا. لو كان تعجنوا المبسس تاعكم مش حيجيكم مبسس ومرمل من الداخل. فوالا راني حنحطو هنايا جوست باش نحطو باش نقسم لا كونتيتي اون دو، هذا ما كان باش نخدم الاز. فوالا نعاود نطم هدايا مليح هاد لا كونتيتي هكذا توجور عاودو خدموها مليح باش يجيكم داخل مرمل كما قلت لكم. هنايا راني رايحه نبدا نعطيه لا فورم غير بيدي، نبدا نحلو. فوالا نحلوه بيان، ما تحلوش بزاف رقيق وما تحلوش تانيك بزاف خشين. فوالا حلوه مويا رايح ليجيرمون برك رقيق ابوبري واحد 1 ولا 1.5 سنتيمتر هكاك. فوالا نحلوه مليح. هكذا الوغ كيما راكم تشوفوا معايا هنايا بعد ما حليت هاد لاباط ديالي وستويتها بيان كيما قلت لكم ما تحلوهاش بزاف رقيقه وما تحلوهاش تانيك بزاف خشينه، حلوها الشكل متوسط. هنايا جبت كميه قليله تاع الدقيق ولا تاع السميد هكا ماشي بزاف غير شويه. هكذا نمشيها كامل فوق هاد لاباط باش كي نكونوا ناكلو المبسس تاعنا ولا المتقبه نحسوا لهاد الدقيق. فوالا يجينا مرمل ويجينا مبسس هايل. فوالا هنايا جبت لامبورط بياس ديالي راني رايحه نبدا نشكل في الحبيبات تاع المبسس تاعي. انايا اليوم خيرت لا فورم تاع ان كور تاع قلب. نتوما ديروا لا فورم اللي حبيتو، تحبوا ديروهم مدورين، تحبوا ديروهم كاري، تحبوا ديروهم تانيك دي لوزونج مقروطات، سينون تقدروا تقسموهم غير بالموس هكذايا دي كاري صغار. المهم ديروهم شويه صغار باش لا فورم تاعهم تجي شابه ويجوا تانيك متحوفين. فوالا نشكل بيان الحبيبات تاعي. هنايا نبدا نحي لهم هاد الزياده. بالنسبه لهاد الزياده ما تعاودوش تعجنوها، طموها برك وعاودوا شكلوها وحلوا حبيبات واحد اخرين. فوالا نحوها كامل غير بالعقل باش ما تفسدلناش لا فورم تاع القلب. العجينه تاعي ولا هاد لاباط راهي بزاف مبسه، الوغ صحفوها غير بشويه.
فوالا هنايا راني بديت في لا كويسون، راني بديت نطيب فيهم. لا بروميير ديجا سخنت بيان الطاجين تاعي، سخنته مليح مليح، وراني مشعلاتو على نار متوسطه، ما تشعلوهاش بزاف قويه سينو راهم رايحين يتحرقوا لكم، يطيبوا لكم على الوجه الاول والوجه الثاني، ومن الداخل رايحين يقعدوا لكم خضوره. وما ديروش تانيك ان فو دو سينو يطيبوا لكم يابسين. فوالا روحوا معاهم غير هكذا، غير بشويه صافوهم باسكو كيما قلت لكم بزاف مبسين. فوالا وما تبداوش تبوجيوهم حتى تشوفوا لي زيكستريميتي تاعهم حماروا. فوالا كي يبداو يولونا بيان دوغي تماتيك تقدروا تفقدوهم وتقلبوهم. فوالا نقلب انايا هنايا وحده معكم نشوفوا وين وصل طيابهم. بسم الله. فوالا راهي حمارت بيان، دوك نزيدو نطيبوها دو لوطر كوتي، نزيد نفقد لا دوزيام، يجو بزاف مبسين ما شاء الله. الوغ والله ما تقدروا ميم با ترفدوهم. فوالا فوالا كيما قلت لكم غير يشدوا شويه روحهم تقدروا تبوجيوهم باش يطيبوا لنا كامل على لون واحد. فوالا ويدو كامل هذيك التحميره الشابه. كيما قلت لكم قبل كاين اللي يقولوا المبسس وكان اللي يقولوا له المتقبه. موا بيرسونيلمون انايا ما نقولوش متقبه، نقولوا مبسس باسكو بور موا المتقبه سي بيان هذيك اللي تتقلى، ماشي اللي طيب في الطاجين تتقلى ابري تتغسل. فوالا سينون كاين تانيك في لا ريجيون تاع لا كابيلي يقولوا تانيك اغلو ماقوران. فوالا يطيب بزيت الزيتون، يطيب بلا ميم فاصون، سي لا ميم ريسيت، وتختلف الاسامي على حساب لي ريجيون بيان سور، على حساب المناطق. اون توكا متقبه ولا مبسس ولا اغلو ماقوران حيكون بزاف بنين سورتو مع قهوه حليب. فوالا نكمل انايا نطيبو بيان بلي دو كوتي، ونكمل نحل هذيك لا كونتيتي اللي قسمتها معكم من قبل، ونشوفوه ان شاء الله كيف كيف لو بلا دو دريساج. الوغ هايليك هنايا لا ريسيت تاعنا تاع نهار اليوم واجده. فوالا شوفوا كيفاش جات ما شاء الله، نوريها لكم من قريب. فوالا كيما راكم تشوفوا فيها طابت بزاف شابه، جات كامل على لون واحد، طيابها محمر مليح بيان دوغي. فوالا كيما راكم تشوفوا فيها شهيتكم ان شاء الله في الجنه. كيما شفتوا معايا هنايا هاد لا فورم درناها ان كور، ومع داك نوعت فيها هنايا درتها تانيك مدوره بشكل مدور. شوفوا كيفاش طابت من الفوق وكيفاش طابت تانيك من التحت، طابت بيان على لون واحد. فوالا هنايا تقدروا تسربوها مع عسلكم، تقدروا تسربوها تانيك مع معجون، تجي بزاف هايله. فوالا بسم الله. هذه اللي راح نقدموها مع العسل، هايدا ديروا لها غير شويه عسل من الفوق وتقدموها مع قهوه حليب ولا مع ان بونتي، تجي فريمون ما شاء الله وبزاف بنينه. فوالا وهذه نقدروا نقدموها تانيك مع لا كونفيتور كيما قلت لكم. فوالا تجي هايله ما شاء الله بزاف خفيفه وبنينه. هنايا قدمتها انايا مع كونفيتور تاع لا فريز، مع الصباح هكذا مع لو بتي ديجوني ولا مع قهوه العصر، فريمون تجي ما شاء الله. فوالا شوفوا كيفاش تجي هايله. كيما شفتوا معايا لي زانغريديون تاعها بزاف ساهلين، لا بريباراسيون تاعها تانيك هايله ما تشد الوقت. غنقسم معكم شوفوا كيفاش جاتنا. شوفوا فريمون تتقسم فاسيلمون، تتقسم وحدها، تذوب في اليد قبل ما نبداو نقسموا فيها ولا قبل ما نبداو ناكلوا فيها. شوفوا كيفاش تجي مبسه من الداخل مرمله ما شاء الله. فوالا شوفوا كيفاش جاتنا من الداخل، شوفوا هكا باش تبان لكم بيان. شوفوا كيفاش تفتت فاسيلمون ما شاء الله. فوالا نزيد نوريكم هذه اللي طيبناها على شكل انكور، لا فورم تاع انكور. شوفوا كيفاش طابت هايله محمره مليح، وشوفوا ليبيسور تاعها كيفاش تكون. كيما قلت لكم ما ترقوهاش بزاف وما تخشنوهاش تانيك بزاف باش طيب لكم بيان. فوالا نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، وإلا درتوها ونجحتوا فيها شاركونا تطبيقاتكم على الرابط في الفيسبوك، انا حنخليه لكم ان شاء الله في لابار دانفو صندوق الوصف. الوغ هذه هي لا ريسيت تاعنا تاع اليوم اللي كانت مبسس. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع ريسيت جديده. مع السلامه.